السلام عليكم يا احلى متابعين، كنتمنى نلقاكم الفيديو ديالي في اتم الصحة والعافية. مبروك عواشركم. فاش تنقولوا العواشر كنقولوا التخمال ديال العواشر كما تعودنا دائما، يعني ابا عن جد، يعني دائما تعودنا هكا مع الامهات ديالنا والاجداد ديالنا دائما في اي مناسبة الا كنخملوا الدار، نغسلوا اللي بغات تغسل ونخملوا اللي بغات تخمل هكايا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم روتيني ديال العواشر من الاول حتى الاخر، كنتمنى يعجبكم وتابعوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله، راه غادي يعجبكم البنات. فيديو تحفيزي اللي فيها العكز تنوض هكايا، تحيد العكز وتنوض تخمل ضربه بشي تخميره للدار، ونخليكم مع الفيديو. وهنايا البنات بعد ما خملت الثلاجة هكايا ضربت عليها بواحد الحكة فاعله تركه، يعني ولات كتشقشق كما كتشوفوا معايا. الصراحة تنقات مزيان، نقيتها مزيان كما كتشوفوا. شكون اللي بحالي كتموت على الشقة وكتموت على هكايا اللي ما شمت ريحه جافيل وريحه النقا ما كتهناش. دزت هنايا كانت عندي هاد المطيشه في الفريغو، بعد ما حيدتها ما بغيتش نرجعها عاوتاني، غسلتها مزيان وهكايا. ودزت نحضر هنايا مطيشه اللي كنحتاجها في رمضان ان شاء الله، في الحريره، في البيتزا، يعني بزاف كتنفعنا. غادي نسلقها هنايا وندوز ان شاء الله نوريكم شنو كندير فيها. هنايا بعد ما تسلقات راه طحنتها البنات وصفيتها من داك الحشلف ديالها، ديك الزريعه وديك القشرة. المهم صفيتها مزيان، زدت عليها هنايا الزيت، زدت عليها معلقه ديال التحميره ومعلقة ديال الخرقوم، هكا خرقوم بلدي كما كتشوفوا معايا. وصافي اللي بينسمها الا بغى البيتزا كتنسموها بالزعتر. ونخليكم التتمة ديال الفيديو مع التخمال ديال الدار. المهم راه كلشي البنات غادي تشوفوه ان شاء الله. راه هزيت انا كلشي الحمد لله، المهم ما زيدتش. المهم خملت الدار مزيان وغبره، يعني هاد l'aspirateur شاركتها معكم غير البنات الا شافوا الفيديو غيسولوني عليها. راه الصراحة كتجبد الغبرة، واخا كتقولي زعما راه الدار نقية ما فيها والو، ولكن راه كتجبد الغبرة. الصراحة زوينة بزاف، واللي بغات منين خديتها تواصل معايا في الخاص ان شاء الله ولا في les commentaires. وغادي نبخر هنايا الدار بعد ما ضربت عليها بواحد التخميره يا البنات فعلا تركه حتى ولات كتشقشق بريحه النقا. غادي نبخر الدار كاملة والصالونات، يعني نبخرهم بهذا البخور الطيب. الا وصلتوا حتى لهنايا كنقول لكم شكرا على المتابعة ديالكم، كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وبارطاجيوه مع الاهل والاصحاب والاصدقاء. وديك صاحبتك المعكازه قول لها نوضي حيدي العكز، نوضي خملي الدار، نوضي وجدي تحضيرات رمضان. كنتمنى يدخل عليكم بالصحة والعافية. شكرا بزاف لتعليقاتكم الزوينة وتشجيعاتكم دائما. وشحال من مرة طلبتوني باش نحط روتيني اليومي، غير العكز البنات الله العظيم، يعني هكايا صعوبة التصبير وخلاص. ومن بعد ما خملنا الدار راه ضروري تضربيها بواحد الدوش فاعل دارك البنات، يعني باش تحيدي العيا وتحيدي يعني داك العيا ديال النهار كامل. كنقول لكم الى فيديو اخر، مبروك عواشركم مرة اخرى، وبارطاجيو الفيديو الى عجبكم، ما تنسونيش ب les likes وتعليقاتكم الزوينة. مبروك عواشركم، والى اللقاء في فيديو اخر.